السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعضاء تبادل المعلومات التقنية، أهلا وسهلا بكم. أينما رحلتم وارتحلتم وتواجدتم، أرجو لكم التوفيق، وأرجو الله أن يحفظكم بما حفظ به الذكر الحكيم. أتمنى إن شاء الله أن يوفقكم إلى ما يحبه ويرضاه يا رب. جئتكم اليوم بتطبيق رائع لطالما بحث عنه الكثير. هو تطبيق سهل الاستخدام، ولكن تطبيق يعني يتوفر على الكثير من الأنواع المختلفة الذي يبحث عنها الأخ المسلم أو يعني الأخت المسلمة في تطبيق واحد. والآن استطعنا بحمد الله أن نحصل على هذا التطبيق، ونشكر صديقنا أخ خليل الذي زودنا به. وإن شاء الله سنشرع معكم في استعراضا له وليس شرحه، لأنه أصلا هو مشروح وسهل، ولكن استعراضا له حتى يستفيد منه الجميع على الوطن المغربي والعربي المسلم إن شاء الله. قبل ذلك لا تنسوا أن تضغطوا على زر الاشتراك، وكذلك زر تفعيل الجرس، والإعجاب أو عدم الإعجاب مرفوق بتعليق صغير. كذلك مشاركة فيديوهاتنا حتى يستفيد الجميع كما سبق وأن قلنا، والضغط على زر الجرس تذكيرا مرة أخرى حتى تتوصلوا بجديدنا اتباعا أولا بأول إن شاء الله. إذن مباشرة ننتقل معكم إلى الشرح لتطبيق تفسير الأحلام جديد تفسير الأحلام جديد 2018. هذا هو التطبيق. إذن سنتصفح فيه لنشد المنوعات، أنواع الأحلام المقترحة. أول شيء سنجده هو تفسير الأحلام البحث. مثلا يمكننا أن نكتب موضوع مثلا عن الحلم الذي حلمنا به. مثلا مشاركة، هنا مشاركة تطبيق. option supplémentaire هنا bouton. option supplémentaire. 1 ناقص أحلام تدل على الحمل. وهنا 2 ناقص الفراق بين الحلم والرؤية. الحلم والرؤية. هنا 3 ناقص تفسير اسم محمد في المنام. تفسير اسم محمد في المنام. دونك حنا باش نكمل معكم هذه القائمة الطويلة غادي نمشي بعدا نستعرض معكم. 1 أوبس مشارك بحث تفسير الأحلام جديد 2008 بحث. هنا البحث مثلا نكتب مثلا تفسير الأحلام، شو نقول لك، رؤية ثعلب مثلا في المنام. ماذا تعني رؤية الثعلب في المنام أو شيء من هذا القبيل، وتظهر لنا النتائج. إذن هنا قلنا مشاركة، نضغط على مشاركة نشوف فين كتدينا. terminer l'action avec acapella TTS voice WhatsApp. نضغط على واتساب نشوف فين غيدينا. revenir discussion récente أمال موبيل. نضغطو هنا ونشوفو envoyer bouton واش يعطينا الرابط. WhatsApp. إذن joindre https:// إذن كيعطينا الرابط WhatsApp. فوالا كيعطينا نبارطاجيو التطبيق. disable DND mode. أنا طافي الكونيكسيون. تفسير الأحلام option supplémentaire. 1 option اوبسيون سيبليمونتير شنو فيها؟ برامج مفيدة. sans titre en haut, sans titre en bas. برامج مفيدة. برامج البرنامج أعجبني. البرنامج أعجبني، لبغينا نمشيو نقيموه ولا نديرو له تقييم. برامج مفيدة. ندخلو نشوفو شنو كاين في هاد البرامج مفيدة. مثلا كروم هنا barre كيدينا de progression جوجل كروم. 70%. الحقيقة جوجل كروم ولاو فيه بزاف ديال بروبليم، كيخرج البيبليسيتي 70 بزاف. absarabi.com 10%. Redire 70%. Appuyez sur autoriser, vue web. إذا نخرجو من هنا
تفسير الأحلام. ندخلو عاوتاني التطبيق ديالنا تفسير. نشوفو. 1 ناقص أحلام تدل على الحمل. 2 ناقص الفراق بين الحلم والرؤية. الحلم والرؤية نكليكيو مثلا على هادي. الفرق ما بين الفراق بين الحلم والرؤية. ما بين الحلم والرؤية نشوفوها نفسروها. الفراق بين الحلم والرؤية. بحث. مشاركة. عندنا هنا مشاركة ديال التطبيق قلنا ماشي ديال المنشور. Option supplémentaire. Next. Bouton. نيكت يعني إلا بغينا نرجعو 559 demi. اها Preuve. Bouton. Vue web. الفراق بين الحلم والرؤية. تيتر. ما 2. تقلقكمش الإعلانات المزعجة. هل هو حلم أم رؤيا؟ تيتر. فوالا 2. عنوان هل هو حلم أو رؤيا. إذن كثيرا ما نردد كلمة حلم في يومنا، وحين استيقاظنا من نومنا نكون قد رأينا أحداثا وأشخاصا وأطلقنا على ما رأيناه اسم الحلم، وحتى إن رأينا أمورا لم نعتد على رؤياها أسميناها حلما، بالرغم من معرفتنا أن هناك ما يسمى حلما أو أضغاث الأحلام، وهناك ما يسمى الحلم، والثالث هما حديث النفس. إذن هنا غنتكلم على ذوي الاحتياجات الخاصة، كنقصد المكفوفين ولا ضعاف البصر اللي كيستعملوا بكثرة الناطق. دونك مثلا حنا وقفنا هل هو حلم أم رؤيا؟ مثلا وقفنا على العنوان. 2. دابا هنا عاطينك كتقرا سطر بسطر. دونك انا ما بغيتش نقرا بسطر، بغيت قراءة مسترسلة. شنو غندير؟ نهبط المينيو كونتكستيال جينيرال، وبالنسبة للمبصرين راه يقدروا يقراو عادي. نهبط المينيو كونتكستيال جينيرال Menu contextuel général. ونمشي نقلب على Lire, répéter le dernier, épeler le dernier, copier le dernier énoncé, suspendre les épeler le dernier énoncé. Répéter le dernier énoncé. Lire à partir de l'élément suivant. lire à partir de l'élément suivant. كليكيو عليها. الفرق بين الحلم والرؤية. كثيرا ما نردد كلمة حلم في يومنا، وحين استيقاظنا من نومنا نكون قد رأينا أحداثا وأشخاصا وأطلقنا على ما رأيناه اسم الحلم، وحتى إن رأينا أمورا لم نعتد على رؤياها أسميناها حلما، بالرغم من معرفتنا أن هناك ما يسمى حلما أو أضغاث الأحلام، وهناك ما يسمى الحلم، والثالث هما حديث النفس. الرؤيا هي حين يشاهد النائم أمرا محببا ومرغوبا، والرؤيا كثيرا ما. دونك انا عجبني هاد سميتو، بغيت نشاركو مع الاصدقاء ديالي. شنو ندير؟ نحط يدي على شي عنوان، مثلا نحط يدي على شي عنوان ديال من هذا الموضوع، مثلا نقلب على شي عنوان. كثيرا ما نردد كلمة كثيرا ما نردد كلمة حب، كلمة حلم، عفوا استسمح. كثيرا ما نردد كلمة حلم. كثيرا ما نردد كلمة حلم. نضرب عليها دوبل كليك والثانية طويلة، دوبل كليك والثانية طويلة، ونبقى نسحب من اللي دوبسيون. انتم سمعتو بلي دوبسيون. دونك انا غادي نبقى نسحب من اليمين لليسار حتى نلقى هذيك بلي دوبسيون اللي سمعتو دابا نتوما. هل هو في ويب بروف 507 نيكست اوبسيونز مشارك بحث الف revenir plus de partager bouton. عندنا بارطاجي وعندنا plus d'options هاد جوج اللي bouton. كاينين اللي سحبنا من الاول غتدينا لوسط الشاشه. دونك انا نكليكي على بلي دوبسيون. Fermer la barre d'outils en superposition. فوالا قلنا فيرمي لا بار دو تي سوبر بوزيسيون. شنو غندير؟ انا غنشد جوج صبعان بحال كنقلب الصفحه، مثلا عندي باج 1 باج 2 باج 3 في لا باج داكي، غنشد هادوك جوج صبعان ونبقى نسحب بهم واحد جوج مرات ولا ثلاثه من اللي من اليسار، واحد جوج ثلاثه، ونسحب بصبع واحد، يعني نسحب نجليسي بحال كنقلب على شي حاجه من اللي من اليسار. Fermer la traduire Voice Translator 2017. فوالا هنا يمكن لي ان نرد هاد التكست برد اوديو بواحد التطبيق عندي هنا فويس ترانسلاتور ديال الترجمه، ولكن كيعطيك سميتو نترجمو. دونك انا شنو لقيت هنا؟ Traduire. Fermer la barre d'outils en superposition. لقيت فيرمي لا Bouton. بار دو تي سوبر دو بوزيسيون. لقيت Traduire. ترادير الا بغيت نتراديو كسوني هاد النص، ولا بغيت Voice Translator 2017. وهنا
Recherche sur le web. انا لو بغيت نشرشي في الويب مثلا يعني بهذا العنوان هذا نشرشي عليه في الويب ونشوف. وهنا كاينه Select. Tout. يعني هنا سيليكت تو، نكليك على سيليكسيوني تو ونبان ليا بصبعي عاوتاني من اليسار. Plus d'options. Partager. Copier. Vue web. الفرق بين الحلم والرؤية. Preuve. Bouton. 550. Option. مشاركة. بحث. Revenir en. Plus d'options. Partager. اذا لقيت بلي دوبسيون ولقيت بارطاجي ولقيت كوبي، نكليك على Copier. كوبي ونخرج بحال هاتي من التطبيق ياك، نخرج بحال هاتي من التطبيق مثلا ونمشي للواتساب. الفرق بين الحلم والرؤية. نمشي ندخل للواتساب. Application récente. Chrome. WhatsApp. WhatsApp. ندخل للواتساب مثلا. WhatsApp. Elle m'a dit Madouani. وندخل مثلا عند مهدي مدوان. Tape message. ونكوبي ليه النص. Alerte. Menu contextuel local. نطلع بصبعي من التحت للفوق وندور اليمين بحال اللي كنهبط الميني كونتكستيال جينيرال بحال غنكتب في. اذا بنفس الطريقه ولكن هاد المره من التحت للفوق. المره ملي كنبغيو نهبطوا الميني كونتكستيال جينيرال كنهبطوها من الفوق لتحت. دابا غنطلعوا الميني كونتكستيال لوكال من التحت للفوق وندوروا اليمين. طلعت لنا دابا الميني كونتكستيال. Modification. Menu contextuel local. كنلقاو وحدها Modification. موديفيكاسيون، كنلقاو Navigation. نافيغاسيون. الا بغينا نختاروا واش الباراغراف ولا المو ولا اللين ولا المو ولا كاركتير ولا باغ ديفو. دونك انا ما غاديش نقيس هاد نافيغاسيون، غنمشي Modification. موديفيكاسيون كليك عليها ديريكتومون. Alerte. Modification. خرج ليا Commencer la sélection. كاينه كومونسي لا سيليكسيون، وقبل ما نوصل لا كومونسي لا سيليكسيون كاينه Coller. نكليكي على كولي. WhatsApp. Le texte. تبع معايا. الفرق بين الحلم والرؤية. هل هو حلم أم رأي؟ كثيرا ما نردد كلمة حلم في يومنا وحين إذن؟ استيقظ. بلا ما نطول عليكم نكليكي على Envoyer. انفويي. صيفط للسي مهدي هذا المنشور. دونك من بعد ما صيفط السي مهدي هذا المنشور، هاد العمليه اللي درت نتاع كوبي ومشيت كوليت للسي المهدي، هادي كنستعملوها مع جميع التطبيقات اللي كتكون كتوفر على منشورات. بحال مثلا كاينين بعض الروايات اللي كيتواجدوا في بلاي ستور بغينا نسخو شي منشور من خلال هذيك الروايه، وهذاك هذيك الروايه يعني ما كيعطيوناش المنشور مجمع، يعني كيعطيوه لنا صفحه بصفحه ولا سطر بسطر، وحنا بغينا المنشور كامل ونبقاو نسحبو ونكوبيو. دونك هذه هي الطريقه المثلى. كذلك نقدروا نستعملوها في جوجل كروم. الا لقينا مثلا شي منشور في هيسبريس ولا شي حاجه، ما علينا نوقفوا العنوان نضربوا دوبل كليك والثانيه طويله ونمشيو نكليكيو على بلي دوبسيون ونسحبوا بصبعنا من اللي من اليسار دو فوا، ونعاودوا نباليو من اللي من اليسار بصبع واحد حتى نسمعوا سيليكسيوني تو، نكليكيو عليها ونعاودوا نسحبوا من اللي من اليسار حتى نسمعوا كوبي. دونك هذه فكره جات في حين حنا كنستعرضوا معكم التطبيق ديال واتساب. اسمحوا لي. تفسير الأحلام. تفسير الاحلام. الفرق بين الحلم والرؤيا. هل هو حلم؟ فوالا. إذن 8 ناقص تفسير السلحفة في الحلم. تفسير الحلم 9 يعني ناقص بنفس الطريقة 10. الطريقة كما تعاملنا مع تفسير الضحك. تفسير الأحلام جديد. العودة. بوتون. كيف ما تصرفنا مع المنشور الأول كذلك بإمكاننا نتصرفوا مع المنشور الثاني. إذا باش نقراو هذا المنشور هذا انتظر قليلا. قال لك انتظر قليلا. حنا ما ننتظروش لأننا نضغطوا على العودة يعني تفسير الضحك في المنام دال على الفرح والسرور إذا لم يكن بقه ولا استلقاء على القاف. ومن رأى ضحك. تفسير الأحلام جديد. 5 ناقص تفسير الحمل في 10 ناقص تفسير الضحك في الحلم. 9 ناقص تفسير الصراصير في المنام. 8 ناقص تفسير السلحفة. السلحفاة. تفسير السلحفة في كيطلبوا منك تنتظر ما عرفتش علاش. تفسير السلحفة. بحث. فوالا. مشاركة. Option supplémentaire. Next. 559 8e. Next. Preuve. Bouton. 500. Preuve ديال Vue web.
تفسير الساعة ساعة الزمان. وي، تفسير الساعة في الويب. بروف بوتون. بروف كيعطيوك تنتقل كدوز في الويب. تفسير الزغاريد في المنام في الويب. بروف بوتون. يعني فواد انا ممكن نتصفح عنوان بعنوان، نقدر ندخل مثلا غير واحد العنوان ونبقى نتصفح نشوفو 559 سيزيام 559 سيزيام. اذا نيكست نكليكو على نكست نشوف انا بدينا في الويب. تفسير الساعة في الحلق في الويب 559 سيتيام. نيكست بوتون كتردنا اللور بروف بوتون كتزيدنا للقدام. اذا باش نتصفحوا العناوين نقدروا نبقاو نمشيو بالنكس بروف اولا نخرجوا ونبقاو نتصفحوا 8 نقراو العناوين. 9 10 ناقص تفسير الضحك في الحلم. فوالا، هذا هو التطبيق ديالنا، وهذه هي الفكره اللي جاتني في بالي. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من الدعاء، وما تنسوش انكم تشاركوا او تشاركوا عفوا الفيديوهات ديالنا مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم الاقارب، باش حتى هما يستافدوا وتوصلهم الفكره، منهم المكفوفين ضعاف البصر وحتى المبصرين لما لا. نتمنى ان شاء الله تكونوا قضيتوا عطله صيفيه رائعه وفي قمه روعه، ونتمنى لكم يعني التوفيق من صميم القلب الخالص. صدقوني انا كنفتخر بكم وكنفتخر بالمتابعين ديالي على تبادل المعلومات التقنيه، وكنحييكم من هذا المنبر وكنقول لكم شكرا على على الثقه ديالكم اللي وضعتوا فيها، وشكرا على 800 وتقريبا 30 ابوني. ونتمنى ان شاء الله منكم تزيدوا تدعموني مازال، وتزيدوا تعطوني من التحفيز ديالكم وتشجعوني بالتعليقات نتاعكم والاعجاب ديالكم، وحتى عدم الاعجاب ديالكم بشرط انها تكون يعني كاين البعض اللي كيدير يعني عدم الاعجاب سمح الله وما كيديرش تعليق. دونك هنا خصنا نوضحوا واحد المساله، اللي كيدير عدم الاعجاب خص يدير واحد التعليق صغير يشرح لنا علاش دار عدم الاعجاب، شنو اللي ما عجبوش وشنو اللي ما راقوش، وحنا ان شاء الله نعاودوا نصلحوه في الشروحات القادمه. اذا كنقول لكم تحيه ديال السي مهدي مدواني، السي خلوق وباقي الاعضاء. ما تنسوش ان شاء الله حتى هما توجه لهم دعواتكم، فتا هما كيبذلوا واحد المجهود كبير. صدقوني رغم انهم ما كيديروش الشروحات حاليا، ولكن كما كتعرفوا العطله والسفر والاجواء الصيفيه كيكون شويه ديال لومبيونس، وكيكون بنادم يعني في حالة يعني انشغال مع العائلة وما إلى ذلك. ولكن كنوعدكم إن شاء الله بشروحات أحسن على الحاسوب، على الأندرويد، على الآيفون وعلى أجهزة أخرى إلى توفرات بطبيعة الحال. فما نطلب منكم إلا أنكم تدعموني بالاشتراك وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديوهات، والدعوات ديالكم هي أهم حاجة لنا. بون كوراج، تحياتي واحتراماتي وبداية أسبوع موفقة إلى الجميع. كان معكم خوكم يونس بروين من مدينة لا بالمغرب.